الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن سبحان الله سبحان والله الخالق البارئ المصور الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله خالقنا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين मैं हमेशा आता हूँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करोड़ एहसान कि मैं गुनहगार में तिलावत कलाम इलाही पढ़ने का शर्फ हासिल किया है। तुसा हज़रात